حرام عليك بقى يا أخي، فضحتنا وسط العمارة. أعمل إيه بس يا ربي؟ أنيمك في أوضة عازلة للصوت؟ في البداية أنا حابة أقول إن كل واحد فينا عنده الحلو والوحش، ومفيش إنسان متفصل بالملي. المهم تختاروا الإنسان اللي قلبه أبيض. أنا نهلة، وعندي مشكلة كبيرة قوي. جوزي بيشخر. أيوة، بيشخر. الموضوع مش هزار ولا حتى فيلم ولا تريقة، دي حقيقة. والمشاكل كترت بينا قوي بسبب الموضوع ده، لدرجة ان انا طلبت منه الطلاق. سمير جوزي شخص تقليدي جدا، عنده 31 سنة، موظف في شركة محترمة، ما عندوش اي مشاكل او اي حاجة مضايقاني منه، غير حاجة واحدة، ان هو بيشخر. وهو للأسف مش معترف ان هو بيشخر اساسا. في بداية الحكاية كانت من يوم فرحي على سمير، وأول ما دخلنا البيت لقيت سمير بيقولي: ياه، أخيرا أخيرا يا حبيبتي، اتقفل علينا باب واحد. ما تكسفنيش بقى يا سمير، هي فين أوضة النوم؟ تعالي بسرعة معايا. وسمير شدني على الأوضة ولقيته نام على السرير وقال: ياه، ده أنا تعبان ومجهد قوي. معلش بقى يا حبيبتي، أصل أنا بقالي يومين ما نمتش كويس، وانت كمان شكلك مرهق. يلا ننام دلوقتي ونصحى نفوق لبعض يا قمر، ونبدأ شهر عسل جديد. ده أنا هفسحك فسح في شرم، إنما إيه، يلا تصبحي على خير. وأنا فضلت متنحة لسمير وقلت: إيه الراجل ده زي ما يكون مصدق ينام. يلا احسن برضه، انا كمان دماغي بتوجعني قوي من دوشة الفرح. وقمت وقلعت الفستان ودخلت انام جنب سمير، وفجأة سمعت صوت حد بيزوم، وقمت مفزوعة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إيه الصوت ده شكله صوت كلب ولا ايه؟ وببص على سمير لقيته هو اللي بيشخر، ومش شخير عادي، لا، ده كأنه جايب مايك وحطه في بقه وموصله بسماعات دي جي. وصحيت سمير وقلت له: سمير، سمير، لو سمحت اعدل دماغك، انا مش عارفه انام من صوت شخيرك ده. شخير؟ شخير ايه بس يا حبيبتي؟ انا ما بعرفش اشخر خالص، ونومي هادي جدا. تلاقيكي بس متوتره عشان البيت لسه جديد عليكي. يلا يا حبيبتي نامي نامي. وسكت وحطيت دماغي على المخده، ولسه هدخل في النوم لقيت سمير بيشخر تاني، وقلت: يا دي الليل اللي مش طالعاله نهار، ايه يا سمير بقى، عايزه انام. ولقيت سمير راح في سابع نومه، يعني بيشخر ونومه تقيل كمان. ورحت حاطه مخده على دماغي. وتاني يوم صحيت العصر ولقيت سمير قاعد على كرسي في البلكونه ونايم وبيشخر. وقلت لسمير: حرام عليك، انت ايه اللي منيمك هنا يا سمير؟ يا سمير قم من فضلك بقى. وصحي سمير ولقيت ناس واقفة في البلكونة بيتفرجوا على سمير وهو بيشخر. ورحت قلت بصوت عالي: هو في ايه؟ ما شفتوش حد نايم قبل كده؟ دي قلة ذوق صحيح. في ايه يا نهلة؟ مالك؟ مالك ومال الناس يا حبيبتي؟ انت بتشخر بصوت عالي قوي يا سمير، وبسببك الناس قعدت تتفرج عليك وتضحك. يا ستي، دول ناس تافهة. ايه بقى اللي مصحيكي متأخر كده؟ ده انا صاحي من الساعة 10 الصبح، مش جاي لي نوم، هطق من جنابي، انا رايحة احضر الفطار. مالها دي؟ يلا اما نملي شوية وانا قاعد كده لحد ما تحضر الاكل. وانا اتخضيت وانا في المطبخ وقلت: الله يخرب بيت كده، هو لسه لحق يصحى عشان ينام تاني؟ وبعد ما حضرت الاكل لقيت بابا وماما وصلوا، ولقيت بابا بيخبط جامد هو وماما وبيقولوا: افتحي يا نهلة، افتحي يا بنتي، مين عندك بيطلع في الروح؟ وانا جريت وفتحت باب الشقة بسرعة وقلت لبابا: هو في ايه يا بابا؟ يا بنتي، ده احنا سامعين حد بيشخر شخيرة مش عادية من واحنا طالعين على السلم. هو انتوا كويسين؟ كويسين يا بابا. اتفضلوا، اصل سمير نايم في الصالة. ايه؟ هو الصوت ده طالع من سمير؟ انا افتكرت التلفزيون. سمير، اصحى يا سمير. ايه ده عمي؟ انا اسف يا عمي، اصل انا ما نمتش بالي كتير. وانا قلت لنفسي: كل ده وما نمتش؟ بركة يا ولاد ان انتوا كويسين، الف مبروك وصباحية مباركة.
وبابا وماما قعدوا معانا شوية ومشيوا على طول. ولقيت سمير بيقولي: أنا آسف يا حبيبتي إن أنا نمت امبارح، أصل ما كنتش نايم كويس. انتي عارفة بقى تجهيزات قبل الفرح دي بتفرهد الواحد ازاي. يا حبيبي ولا يهمك. ودخلت أنا وسمير الأوضة، وبعد ساعة لقيت سمير بيقولي: ياه، ده أنا شكلي مرهق قوي. أنا بقى هنام شوية يا حبيبتي، وانتي كمان نامي شوية. يلا تصبحي على خير يا حبيبتي. أصبح على خير إيه؟ ده لسه الساعة 8 بالليل. قوم يا سمير اقعد معايا. يا ربي على دي عيشة، زي ما يكون قاصد يصدعنا. وخرجت ونمت في الأوضة التانية، وكلمت ماما في التليفون وقلت لها: ايه يا ماما، عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. وانتي كمان يا بنتي وحشتني قوي. قوليلي صحيح، عاملة ايه انتي والشخير؟ قصدي يعني سمير. الله، ده انا سامعة صوت شخير اهو. والله يا ماما انا نايمة في أوضة وهو نايم في أوضة تانية خالص. يا عيني عليكي يا بنتي، كان مستخبيلك كل ده فين بس؟ انا عنده صداع جامد قوي يا ماما، هيكسر دماغي. معلش يا بنتي، استحملي، ده برضه جوزك. وبعدين في ناس كده كتير، ده حتى جدك الله يرحمه كان عليه عطسة تهز شبابيك البيت، وكان بيصحينا من أحلاها نومة. ربنا يرحمه برحمته بقى يا ماما. يلا يا حبيبتي تصبحي على خير. وتاني يوم لقيت سمير بيقولي: ايه يا نهلة، انتي ما نمتيش جنبي ليه؟ معلش يا حبيبي، اصل لما انت نمت انا ما كانش جاي لي نوم خالص، وفضلت قاعدة في الأوضة التانية وراحت عليا نومة. انت صحيت امتى؟ صحيت كده من ساعتين وعايز افطر يا نهلة. ودخلت وعملت الفطار، وحسيت ان سمير شكله متضايق، بس عملت نفسي مش واخدة بالي. وعملت الأكل واحنا قاعدين بنفطر، لقيت سمير قال لي: اسمعيني كويس يا نهلة، أنا بحب أصحى من النوم ألاقيكي صاحية قبلي كده وفايقة ومحضرة لي كل حاجة. أنا اتعودت على كده. أمي الله يرحمها كانت بتصحى قبل أبويا الله يرحمه بساعتين على الأقل. يا سمير، أنا مش بعرف أنام من شخيرك خالص، أنا بحب أنام في هدوء. أنا فضلت صاحية طول الليل لحد ما النوم غلبني. بذمتك برضو دي حجة تتقال؟ إيه التفاهة دي؟ وبعدين إيه المشكلة يعني لما شخر في بيتي؟ يا ريتك يا سمير بتشخر بصوت واطي، ده انت بتشخر بصوت يوقع الدهان من على الحيطان. بقى كده يا نهلة؟ شكرا يا ستي، كتر ألف خيرك. يعني انتي مش قادرة تستحملي شخيري؟ ده احنا بقالنا يومين متجوزين بس. انا داخل انام. لا، ابوس ايدك، افضل صاحي معايا، حقك عليا انا يا سيدي. تحب اعمل لك كوبايه عصير تشربها؟ ماشي يا ستي، اتفضلي يلا اعملي العصير، وانا هدخل احضر شنطه السفر عشان مسافرين بكره الفجر. حاضر يا حبيبي حالا. وعدى اليوم، وطبعا كالعادة معرفتش انام كويس بسبب شخير سمير. وجه ميعاد السفر، وقمت وحضرنا نفسنا ونزلنا وركبنا اتوبيس الرحلة. وطبعا سمير نام، ومن هنا كانت بداية الفضايح. اللي على حق سمير نام وفتح بقه وعمال يشخر ويزوم، وانا بقيت في نص هدومي. ولقيت واحد من الركاب قال لي: يا مدام، معلش ممكن تعدلي راس الاستاذ اللي جنبك؟ انا اسفه جدا. سمير، سمير، اصحى بقى. ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ هو ايه اللي في ايه؟ صوت شخيرك ازعج الناس كلها. بقول لك ايه، ما انا سامع صوتك وانت بتعمل مزيكا، بس مش من مناخيرك. وسكت. ايه، مش قادرين نستحمل بعض الكام ساعه بتوع الطريق دول؟ خلاص كفايه بقى فضايح. اسكت انتي، ده قلب ريحة الاتوبيس من الصبح وعماني. وسكت. ووصلنا الفندق، واول ما دخلنا الاوضة سمير قال: يا سلام، اهي دي الاوضة اللي الواحد ينام فيها براحته. لا، يلا ننزل نقعد على البحر تحت، انا مش عايزة اقعد هنا. مش قادر خالص يا نهلة، انتي عارفة ان انا مش بنام كويس. هو انت هتقولي يلا بس ننزل يا سمير؟ معلش، هو انت جايبني هنا تفسحني وتبسطني صح؟ حاضر يا ستي، يلا بينا. وجهزنا نفسنا ونزلنا، وانا نزلت البحر وسمير مرضيش ينزل،
وكان نايم على الكرسي، وحصلت خناقة كبيرة وفي ناس مسكوا في بعض. وعلى حظ سمير الأسود ومنيل، لأن واحد فيهم خبط في رجل سمير وقال له مش تفتح يا جدع انت، حد ينام ورجله مطرطقة كده. وفي الوقت ده سمير كان لابس نضارة ونايم بيشخر كالعادة، والراجل قال له انت واحد قليل الأدب، تعالى بقى لما ربيك. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ انت بتضربني ليه يا جدع انت؟ وانا لقيت سمير في 3 بيضربوه، وجريت عليه وندهت على الأمن. ولما الأمن سأل الراجل في ايه وايه اللي حصل، الراجل قال احنا كنا بنتخانق مع الراجل اللي على الشط، والأفندي ده كعبني وكنت هقع وبقول له مش تحاسب، راح عمل لي حركة مش كويسة بمناخيره. حسبي الله ونعم الوكيل يا أستاذ، جوزي كان نايم وبيشخر عادي، حضرتك اللي فهمت غلط، وانا مش هسكت على اللي انت عملته في وشي ده. انا هعمل محضر دلوقتي حالا. معلش يا فندم، ممكن الأستاذ يدفع لك تمن الإقامة هنا في الفندق كاعتذار منه يعني بدل الشوشرة. أيوة، أنا مستعد أعمل كده وآسف جدا لحضرتك. وبعد ما خلص الموضوع لقيت سمير فرحان قوي وقال لي شفتي بقى إن ساعات بيبقى شخيري ليه فايدة. انت ايه يا سمير، مش بتحس ابدا؟ مش عايز تشوف حل للمشكلة دي؟ انت شخيرك ده هيموتك يا شيخ، مستني ايه تاني يحصل؟ بقولك ايه يا نهلة، انا ما عنديش اي مشاكل، انت ليه مش مقدرة ان اي حد ممكن يشخر عادي؟ الموضوع مش محتاج حوار يعني. يلا بقى عشان ننام، انا مش قادرة اقف على رجلي. يلا امري لله. ولقيت سمير بيشخر كالعادة، ولما فتحت تليفوني لقيت حبيبي القديم بعت لي رسالة، وقلت ياه عمر، هو لسه فاكرني؟ ولقيته كاتب لي في الرسالة ما كنتش اعرف اني ممكن اهون عليكي قوي كده وتتجوزي وتنسيني. وسرحت وقلت لنفسي يا سلام، لو ترجع تاني ايام زمان ما كنتش اتجوزت سمير ده خالص، كان زماني مبسوطة مع عمر حبيبي. وبعت رسالة لعمر وقلت له انت اللي سبتني وقلت لي شوفي حالك بعيد عني، مع اني كنت مستنياك تجهز وتتقدم لي، بس انت اللي زهقت في نص الطريق. وبعد ما بعت الرسالة ندمت وكنت خايفة قوي، ولقيت عمر بعت لي وقال لي ولحد هنا استنوني في الجزء التاني من الحكاية. ولو أول مرة تشوفوني وتشوفوا القناة ياريت تنوروني بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان كل ما انزل قصة وحكاية جديدة يوصل لكم إشعار مني على طول. واشوفكم في الجزء التاني إن شاء الله.